يعتبر فن الخبيتي من الفنون الشعبية الراقصة الجميلة التي تحظى بقبول جماهيري في مختلف مناطق المملكة، وله حضور كبير في الأعراس والمهرجانات الشعبية، وهو فن قديم تدخل فيه من الإيقاعات الدفوف بصورة رئيسية، وفي بعض المناطق تضاف إليه العديد من الآلات الموسيقية مثل السمسمية، كما أضيفت آلة الأورج في الوقت الراهن لهذا الفن. يحرص العديد من الفنانين على أداء هذا اللون في أعمالهم، بل أن العديد من نجوم الغناء في العالم العربي قدموا هذا اللون خاصة في أعمالهم التي تحمل الطابع الخليجي. يا لالا والشمس غابت يا لالا والشمس غابت. ويمتاز لون الخبيتي بألحانه المتعددة والجميلة التي يكون فيها نوع من الأغاني السلسة الموزونة، وأشهر من يؤدي لون الخبيتي منذ القدم هم أبناء مدن ومحافظات بدر ورابغ وينبع وجدة والمدينة المنورة ومكة المكرمة والطائف ووادي الصفراء ووادي الفرع ووادي قديد وغيرهم من أبناء أهل الحجاز والساحل الغربي للمملكة العربية السعودية. ويكون في ساحة اللعب لهذا الفن أكثر من راقص مما يزيد من حماسهم، خاصة عندما ينسجم الراقصون مع أنغام الإيقاع، ويأتي اللاعب بما يشد انتباه المشاهد مثل التثني والدوران مما ينسجم مع ضربات الإيقاع. ويبقى الخبيتي فناً ولوناً عريقاً يشكل علامة فارقة مسجلة باسم مناطق ساحل البحر الأحمر من الحجاز، ويبقى الخبيتي هو لعبة الليل والمطر. تركي الأحمري، مكة المكرمة.